سلام حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير، تكونوا كاع اون بون سونتي وانتم تشوفوا ما فيديو اللي جديده معايا. نقولها نورتيني حبيبتي، ربي يخليكم ليا، ربي يفرحكم كيما راكم فرحيني بلي كومونتير تاعكم شابين ولا حلوين. اليوم جيتكم موضوع واللي هو ملابس داخليه اللي غادي نديهم ان شاء الله في جهازي، لي بوستي تاع القيمه، لي بوستي تاع الكوتون، ميم لي بيستي اللي يجو مع لي كولون تاعهم، تلبسيهم تحت البدعيات ولا تحت السجيدات ولا ميم في الخرجه تلبسيهم. غادي نحلكم هاد لا سيري، راها فيها سبعة نورمالمون، عندي زوج بيهم بالبوكسور تاعهم، وعندي 5 نورمال وحدهم. غادي نبداو بهاد لا كولور اللي هي روز افلور، روز بيبي افلور، والدونتيل تاعها جاي في الغوز بونبون. انا كل ما نديش الغوز ما ندي والو. وهذه لا دوزيام جايه هكاك في الغري وفيها هاد لي ديتاي، جاي بزاف شباب. كما قلت لكم هادو يكونوا ديروا واحد 25000 حتى ل 35000. في مدي جديدة يكونوا 20000 25000 ما يفوتوهاش. انا كنت شريتهم في حوانيت نورمال، كانوا نورمالمون العام اللي فات 35000. نروحوا لو دوزيام بلوتو التوازيام، هذا الغوج فيه لي فلور هكا كلير. هذه لا مارك اللي شريت منها جينيكا، لا مارك اسبانيول، وبزاف شابه عجبتني باسكو كود ديجا حنان. انايا كاع اللي شريتهم جايين حنان، ما غاديش تديرونجي كي تلبسيهم. كيما هذا كاتريام جاي فيه البلون جاي فيه دي ديتاي في الروج، مي جاي هادو لي كولور مغلب عليه تلبسيهم مع كلشي، مع لي بيجاما تاعك، مع لي دو بياس تاعك، وهكاك تكوني كلاس وشيك ميم بينك وبين روحك وتكوني شويبه. نروحوا لهذا الخامس، هذا بيه بلو بوكسور تاعه، كنت شريته 50000. واه كنت شريته 50000. جاي في النوار ميم لا ماتيير كوتون، ومخدوم كيما هادوك وحنين كيفهم، وفيه الدونتيل كيما هاك. هذا هو الاخر تاعه. تلقوا منهم بزاف لي موتيف، بزاف الاشكال، وانتم تخيروا على حساب الذوق تاعك. ديت هذا في لو بيج، مانيش عارفه راهي بالكم، راهي بالكم بلون كاسي، مي هو بيج ماشي بلون كاسي. هذا جاي سامبل ما فيه حتى ديسان، وبيه الاخر تاعه. بالك غادي تقولوا لي كثرتي ولا مي، انا هادو من نلبسهم ونبغيهم الوغ ديت منهم، وكنت نخطف سيتادير ماشي زعما نشريهم كاع ضربه واحده، لا هكاك تبقى لك 25000 ولا شريها كيما هكاك تبقى لك 30000. شريها هادو من بعد ياكلوا لك الدراهم، والله يا اختي لا ياكلوا لك الدراهم، ما تصيبيش كي تحكي راسك. هذا جاي في البلو نوي، راه يبالكم نوار مي هو بلو نوي وحنين بزاف، كيف هذا لو بيج. هذا كنت شريته 20000. واه كنت شريته 20000 هكاك. من يبدا يخرج الصيف ولا يديروهم بروموسيون، كيما هذا راني عاقله كانوا دايرينه بروموسيون 20000 25000 تشري زوج ب 40000. كنت شريت هذا بلو نوي، وشريت واحد ابيض، واحد ابيض ما ريت له بونتي في البلون تانيك، دوك نوريكم. توجور لا مارك جينيكا. هذا كيما قلت لكم نعد لي 20000، والبونتي يكون 50000 55000 سا ديبون. كيما هذا شوفوا جاي هنايا فيه دونتيل يبين، وفيه لي زيستراس تلبسي هكاك تحت البدعيه، تحت لي غوب في الصيف. هادو تاع الصيف باسكو ماشي دافيين، ماشي تاع مشتا. هذا جاي في الصومو ولا غوز بيبي، جو سي با كي راهي بالكم. فيه هنايا بابيون، ومن الراول فيه هكا كي الرشيم بالدونتيل، يبين لك الفوق تاع ظهرك.
هادو ملاح تاع حمام وكاع. توجور العروسه اللي تدي حاجه كلير وكاع بيان سور فيها ماتها الوالا. وما تنسيش تاني كنوار كيما انا هذا البوستي شريت في السومو في هذا الموتيف شريت في السومو وشريت في النوار. وهذا البونتي شريت في صومو تاني شويه راه غامق عليه مي يجي معاه كيما الاول موتيف واحد. كنت شريته كيما قلت لكم ما يفوتش 60000. هاد الصوالح والله الا تلقوهم انايا يعجبوني ونعرف بلي اي عروسه تحتاجيهم وتكوني هكاك رايحه الحمام ولا مم تكوني في دارك وكاع تصيبي تلبسي تحت البدعيات تصيبي تلبسي ما غاديش تلبسي بيجامات فهمتوني كي تخرجي تاني. هادو لي بيستي ميم تقدري تلبسيهم وحدهم في الدار كيما هذا النوار تلبسي معاه كولون ولا تلبسي معاه سروال شباب ولا تاع دار يجي بزاف شباب وتجي شويبه. ميم تقدري تلبسي معاه شورت تاع جين ولا تجي بزاف شابه باسكو جاي شباب. راني نهضر على النوار كيما راني نوري لكم هنايا هذا نوار ودرت بونتي تاني كيما هادوك. ها هو لو ميم موديل في النوار اوسي سيتادير راني دايه 3 تلبسيهم كي تكوني عروسه جديده. وتاع التبراز راني دايه هذا كيما هذا جاي شوفوا ميم تقدري تلبسيه ماشي في تبراز حمام ولا مي تقدري تلبسيه تحت قشك تاع التبراز جاي بزاف شباب فيه الفينه من الفوق جو سي با راهي بالكم فيه واحد لي ديتاي فيه الارجون بالبلون فيه مره ولا تاني كالفينه في الظهر ومام عنده بونتي تاعه جاي تحت الركبه دوك تشوفوه معايا تقدي تلبسيه كيما قلت لكم نهار عرسك ان شاء الله. شوفوا البونتي تاعه بزاف شباب زعما هذا تاع عروسه كيما راكم تشوفوا. هذا كنت شريته 100,000 ولا 110,000 والله ما راني عاقله. شيء جاي فيه كاع منا ومنا فيه جوغ سمق هذاك لي بايات ابري فيه دونتيل ابري فهمتوني يجي شباب بزاف يلبس تحت. شريت هكاك في هذا جاي بلون كاسي وشريت اوسي في البلو نوي لو ميم موديل كما كتشوفوا مره وجاي فيه الفينه. ها هي في البلون ما كانش يبان غايه مي هكا بغيت نوري لكم يبالكم بالك شويه. هادو دي انتي ومقدورك يا عمري صح حبيبه دي انتي ومقدورك دي كيما نقولوا زوج هكاك شابين تاع قيمه بلون ونوار ولا بلون بلو نوي ودي 4 تاع تولي جوغ. انا هادو كنت كانت خطات ماما تخطف لي كنت انايا نشري تانيك حتى لايمت هادو وصاي ما نزيدش سيبون. عندي هادو تاع نورمال هادو جايين في مدينه دايم يبيعوا 50,000 بيه بالبوستي تاعه جاي فيه غوتشي كيما هذا في النوار بايتي كولون تاع حتى لتحت. هذا ميم تقدري تلبسيه في المشتا ماشي في المشتا زعما دومي سيزون. والبوستي تاعه جاي كيما هكاك ميم فيه الغوتشي وفيه لي بايات وفي الفوقه فيه الدونتيل. وشريت تاني هكا في البلون هذا جاي كروازي شويه هكاك في الظهر جاي جو كيما دي باردور تاع الرجال ايا جاي كوطون وفيه شويه لي زيستراس وبيان سور بيه بلو كولون تاعه جاي كولون تاعه تاني طويل كيما الاول لو ميم بري ياك الزينه تاعي نورمالمون 50,000 هذه هي. وهذا جاني كادو من عند وحده صاحبتي فيه هكاك ديزيستراس تاع شانيل جاي غري وفيه بيه بالشورت تاعه في دي ديتاي الفوقه بلون وهو غري ميم لو شورت تاعه غري تلبسيهم هكاك ترقدي بيه ولا في الصيف. هذه هي نوري لكم لو شورت تاعه كي داير وحنين بزاف والله ما تنشبع لبس تاعه. حوست عليهم بغيت نزيد واحد مي دوماج حنين بزاف
وكاليتي تاعه بزاف شابه. هذا لو بري تاعه والله ما نكذب عليكم ما يكونوا 50 ميل دي فوا حتى والله في مدينه جديده 20 ميل. غادي نوريكم لي شريته انا 20 ميل. هذا شريته 20 ميل جاي لا كولور تاعه فيغ فيغ هذاك كيعيطوا له ليسونسيال هذا فيغ. ايا وفيه غوتشي وهذيك الاخرى تاعهم. وهذا لو شورت تاعه 20 ميل والله لا 20 ميل من مدينه جديده. تلقوهم هادو غايه والله لا هادو علامه. اللي يسكن هنا في وهران بليتو اللي تسكن هنايا في وهران راها عارفه باللي في مدينه جديده ينباعوا تلقاو وحدينا مرا كبيره ولا تبيعهم تلقوهم كتريه مجيت الجامع يبيعوهم. هادو هما احباباتي لي بيسي اللي ديتهم تاع قيمه وتاع تو لي جور ومام تاع اللي تنجمي ترقدي بيهم. ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم لو كان غير بشويه تكونوا ديتو هكاك اون ايدي. اللي عجبها الفيديو ما تنساش تخلي لي جيم واللي مازال ما اشتركتش نقولها حبيبتي جاكي تقارعي اشتركي في قناتي وباش تكبر عائلتنا ان شاء الله. ما تنساوش تخلوا لي في لي كومونتير كلام حلو كيما نتوما وتشجعوني ومام تقدوا تخلوا لي الموضوع اللي بغيتوه. نخليكم على خير زينة التوعيد. تهلاو لي في رواحكم. باي باي.